قصتنا نحن ولبنان بلشت ب 2012. نو جارليك نو انيونز اساسه هو اكل اكيد، بس الاهم هن الهيروز، ابطال لبنان، ابطال هذا المجتمع، هالعالم يلي ما بعتقد كثير ناس شكرتهم وقالت لهم نشكركم على كل شغل عم تعملوه، ان كان اكل او ان كان مبادرات ذاتيه. بلشت وزادت خاصه هيدي السنه، وضع لبنان كثير صعب واجت كورونا يعني بأوجها. اليوم بدي اقول ميرسي، اليوم بدي اقول ثانك يو، اليوم بدي اشكر كل شخص اشتغل حتى لو شوي، كل شخص عطى من حاله كرمال هالبلد. وخلينا نرجع نذكر سوا مع بعضنا كل المبادرات اللي صورناهم من وقت ثورة تشرين لحديث اليوم، وحدة وحدة. بلشت قصتنا بثلاث مبادرات. أول وحدة كول وطعمة، بنفوت على المطاعم، بندعم، بنشتري وبنوزع للناس المحتاجين، وبنعطي المطعم مبلغ من المال إذا حدا وصل لعنده وقال له أنا مني قادر آكل، يطعميه بكل كرامة ويوقف حده. كول وطعمة عملت برامج كتير حلوة وساعدت كتير ناس ووقفت مع كتير ناس. أنا جيتك عقل جيب لك معي 700,000 ميرسي كثير لك بمليون ليرة رح نقدر نطعمي أكثر من 60 ولد يشبعوا يتغدوا يبقى أكل العشية بالحملة اللي نحن عم نعملها. جايب معي مليون ليرة، هول مليونين ببلش كاونت داون ساعة. أنا جايب لك معي مليون ليرة، 1000 مليون ليرة. بهالمليون ليرة رح تعمل قد ما فيك قد ما فيك قد ما فيك وهيدي آخر علبة ويلا الفان ريدي تو جو. مليون ليرة. مليون ليرة الحمد لله كمان هون كتب حدا. مليون ليرة رح نعمل فيهم 500 كوكي. مليون ليرة رح ناخذ فيها خبز. 1000 رغيف صاج يلي هن تقريبا رح يكونوا 5 او 8 بكل كيس. 10 يعني عنا 100 كيس. فأنا اليوم بمبادرة كول وطعمة جايب لك مليون ليرة. بلشت بثاني مبادرة اللي اسمها من كل لبنان، نشتري موني من محل بنوزعه بمحل تاني، واكثر من 3500 صندوقة اكل كل وحده بقيمه 100,000 ليره توزعت على اغلبيه الضياع بلبنان. اهم شيء كلها لبناني، كلها صنع في لبنان، شغلت لبنانيه، واهم شيء اشترت موني من محل حركت الاقتصاد وعادتها لمحل تاني. جود مورنينج مرحبا. جمعة جديدة وعدكم هيدي الجمعة رح يصير فيها اشياء بتاخد العقل. اليوم عنا تشالنج، عنا تحدي كتير كبير. رح نوزع 350 سلة، 350 سلة مش غذائية جاية من برا، الرزات من برا، الحليب من برا، اشياء من برا، لا 350 سلة غذائية بس من لبنان. خضرة لبنانية، مونة لبنانية، عمال لبنانية، من الضيع بلبنان للضيع بلبنان، من كل لبنان لكل لبنان. هاي أنطوني سافا. هون في تقريبا 45 شخص مشتغل. ليه أكثر من هذيك المرة؟ لأنه هالمرة في المزارعين يلي زرعوا العدس والحمص والملوخية. 45 شخص مثل ما شايفين على هاي الطاولة، في 45 شخص اشتغل وندعم. بلشنا بسلة من دياتهم، هي المبادرة يلي تنساعد كل العالم يلي هون بالمناطق اللي حدنا. مثل ما بنعرف انه بفترة اللي قطعت شوي كانت شوي صعب علينا كلنا، فكل شخص عنده أرض رجع صار يستعملها وعم يزرع فيها وعم يستخدمها. فبلشنا نساعد كل العالم نحن، نشتري من عندهم مونة وبضاعتهم ونبيعها. عملنا كونسبت اسمه سلة من دياتهم. هول السلات حضرنا 200 سلة، صرنا على 100 سلة، عنا هلا 50 سلة لكل عائلة رح يوصل لهم كل هول. كلهم ثالث مبادرة نزلنا على بيروت. أول ما صار الانفجار وجربنا قد ما بنقدر نوقف مع بيروت، وفتنا دقينا على كتير بيوت واعطيناهم مبلغ من المال، وقفنا حدهم تنقل لهم هيدا مبلغ صغير تقدروا توقفوا على اجريكم وتقدروا تكفوا الطريق ما حدا يستسلم وما حدا يترك بيته. كمان فرجيكم بيروت، في الأخبار تخبركم عنها، بس تشوفوا هيك على الأرض قديش لبنان عايزكم، قديش بيروت عايزتكم. شيء مش معقول. $412 علبة
أكثر من 17,000 حبة سفيحة و150 ربطة خبز. شباب هلا جبنا أول نقلة سفيحة طازة من بعلبك، وهلا جاي النقلة الثانية. اليوم انضميت لحملة وان اكت تنقول شكرا، تنشكر كل انسان عمل شغله كتير صغيره او كتير كبيره تيجرب يقدر يوقف البلد على اجريه ويعمل فرق كتير صغير مفعوله كتير كبير بهيدا البلد العظيم. بدي اتذكر جمعيه باجري، هالستات اللي جمعت بعضها قعدت بصيدا، اخذت شقه بيت وساعدت ميات العيال. اهتمينا فيهم، وقفنا حدهم، ساعدناهم وخليناهم يضووا عن اللي عم يعملوه لكل العالم. يا ميت أهلا وسهلا، شرفتوا. جمعية بادري جمعية نسائية تعمل لتحسين المستوى الاجتماعي بمنطقة صيدا والجوار. Good morning. عبينا أكياس موني وعنا طحين معهم، في تحضير موني وتوزيع. بدي اتذكر مارتش ان جي او بطرابلس، كل هالعالم اللي عم بتساعدهم، كل هالشباب اللي عم تشغلهم، كل هالامكانيات اللي عم تحطهم بتصرفهم تيقدروا يعملوا فرق وترجع تربيهم يقدروا يفوتوا بقلب المجتمع وينخرطوا مزبوط. بشتغل كتير بطرابلس ببرنامج إعادة تأهيل للشباب يلي كانوا يشاركوا بالنزاعات الطائفية، يلي انتزعت حياتهم، فاتوا على الحبس، شاركوا بالعنف. طارق وطمطم. هاي شباب. هلا وسهلا. يا مكان. معمول هون، معمول من قبل شباب الصغار. تلاميذ جامعة جمعوا بعضهم، جامعة لبنانية أخذوا أرض، جمعوا بعضهم، عملوا جروب كتير حلو، أكثر من 400 شخص كلهم سوا إيد بإيد نزلوا على بيروت وساعدوا. اللي عملوه فعلا شغلة كتير كبيرة. واحد الفرح تعرفت عليهم كتير زمان، بس الشغل اللي عم يعملوه كيف تأقلموا مع كورونا، كمية الأكل، العالم اللي بيشغلون، الناس اللي بتهتم فيهم، وقديش عم بيقدروا يعملوا أجيال المستقبل تفوت بقلب المجتمع، كمان شغلة كتير كبيرة. نحن هون جمعية واحد الفرح بتهتم بالأشخاص اللي عندهم إعاقة عقلية وتوحد. برمنا على كتير أفران، برمنا على كتير محلات، وأغلبيتهم كتير وقفوا حدنا وعطونا الأشياء at cost. اشترينا 1000 منقوشة لبيروت، اشترينا 1000 ساندويش لبيروت، اشترينا أكل طبخات كتير كبيرة وكتير مهمة، فتنا طبخنا رزعة دجاج 1000 2000 3000 طناجر كتير كبيرة، وهول كلهم سوا ساعدوا كتير ناس. كل حدا حط ايده معنا، كل حدا ساعدنا، كل حدا خصم لنا مصاري وعطينا اياها ات كوست، او قالنا انا بدي اقدم من قلبي مطبخي الغاز تبعي، انا بقول له ميرسي اليوم، لانه هي وان اكت كان ميك ا بيج ديفرنس. بدي احكي عن تريبولي تشاريتي هاوس يلي كتير لفتت لنظري. شخصين عملوا فرق كتير كبير، بيطعموا العالم، بيوزعوا لهم اكل، وبيروحوا بيلحقوا كل شخص مريض وبيجربوا يحلوا له مشاكله ويامنوا له المصاري تيتحكم. دار طرابلس الخيرية نشأت وبلشت شغل على الأرض مع بداية 17 تشرين. بعتقد رح اترك الاهم للاخر يلي هي اوفر جوا. اوفر جوا اكثر من 44 بنايه ببيروت انعملوا من الاول للاخر، كلهم سوا ترمموا باحسن طرق، مهندسين خبراء، عالم اشتغلت، شوارع مثل ما هي لترجع تنرد احسن ما كانت بعد انفجار بيروت. عائله فرح العطاء هي عائله مكونه من كذا ناس من كتير بوردز، وفتنا على الارض تنعمل اول شيء اسسمنت. ب 48 ساعه كان عندنا اكثر من 6000 registered volunteers ready to work, ready to be on the field تيبلشوا ويشتغلوا. والحماس اللي بتشوفه عند العالم، كانوا انا اصحابي حتى عم بيحكونا، عم بيقولوا لي انه يلا وين بدنا نساعد، واتسابات كل الناس عم تبعت، عم تعمل، كل الناس محمسه. هيدا الكارنتينا وهيدا ما نتخيل، وهيدا الكره بيروت مثل ما تشوفين قد ايه نحن قراب عن المرفق. ماشي رح نضلنا لاخر متر ببيروت نعمر ونشتغل فيها. اهم شيء تسكر لهم الابواب، تسكر لهم الازاز، تسكر لهم الشبابيك، وبعدين بنكمل جوا شو بصير. ما فينا كله مع بعضه. وليد انت مهندس، نعم. اذا انت عم تاخذ بنايه وتعهد بنايه بتعمل هالقد الشغل بشهر؟ انا الانجاز اللي عم يعملوه فرح العطاء شيء بيرفع الراس، معنويات كثير عاليه،
فالنتيرز كلهم متطوعين بدون ميل دون شيء. لك كيف عم يشتغلوا، ما بدي اقول اكثر من هيك. عمل واحد بيعمل فرق كتير كبير، وان اكت. وبقول اليوم ميرسي، بشكر كل شخص عمل فرق كتير صغير لهذا البلد العظيم اللي دايما بسميه احلى بلد بالعالم. نتعلم من بعضنا، ايد بايد بنرجع بنبني وطن المستقبل.